قالوا لي طيبيه وانا ما نحبوش وما ناكلوش، بصح حاجة لازم عليا نديرها. اما لا طيبتو ادخلوا في الفيديو تعرفوا علاش طيبتو. هاوليكم الببوش تاعي كيما راكم تشوفوا فيه. هنايا جابوا لي، قال له السيد باللي او صايم، normalement هما يصوموه. هنا باش نغسلو درت les gants، ما قدرتش نمسو. المهم غسلتو برحمة الوالدين. هنايا درت les gants باش غسلتو، باش قدرت نمسو. هنا نغسلو مليح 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 حتى تشوفوه ولا الماء تاعو نظيف. كل غسله لازم ديروا لها الملح وتغسلوه مليح. هنا جاب لي، قال لي جبت نوعية مليحة، انا ما نعرف له ما نحوس عليه. المهم هنايا كل غسله ديروا لها الملح باش تتنقى هذيك ال coquillage تاعو، خاطرش شوف الماء تاعو كيفاش يتمسلق. الماء تاعو فيه واحد اللزوجه هكا، لازم هذه كامل تروح بالغسيل 7 خطرات وانتي تغسلي تعاودي ولا 8 خطرات، المهم حتى تشوفي الماء صافي. الغسله التالية درت لها الخل وخليته يترنخ فيه. هنايا يبيعوا معاه هاد العشبه اسمها النوخه. هنا جبت الماء كما راكم تشوفوا الكمية، دوك نقول لكم علاه طيبته وعلاه طلبوه لي. هنايا درت النوخه، درت الفلفل الاحمر، درت الزعتر، درت الكركم، درت الجواحار، درت الكمون وقزبر. هنايا خليته يغلي. بعد ما غلا شوفوا مسكين كيفاش هو هارب بالروح. هنا بعد ما غلا نجيبو كل 7 حبات نسمو عليهم نقولوا بسم الله، الله اكبر على كل انثى وذكر. هذه شفتها في اليوتيوب. وخليته يطيب ساعة ونص. هنايا في الوقت اللي راه يطيب فيه انايا جيت ندير la sauce. هنايا جبت سنينات توم 5 و 6، المهم الكمية اللي تحبوها، مع طماطم قليتهم مليح. هنايا جبت الهريسه تاع الفلفل الحلو والطماطم مصبره والتوابل كيما شفتوهم، فلفل الكحل نفس التوابل. هنايا قزبر، كمون، فلفل الكحل، فلفل احمر حلو، وثوم وسكنجبير. هادو هما كي يتقلاو مليح نمرق بكاس ماء ونخلي la sauce تاعي طيب. هنا بعد ما طاب بعد ساعة ونص يعني باش يطيب مليح نجي نصفيه. وهذه بعد ما طابت نجيب فيها الببوش نحطو فيها نصفيه مليح وندير معاه شوية مرقه من اللي طاب فيها. هاد الببوش انا باش طيبته، عندي سبب. السبب هو انه هاد المرقه لازم يشربها الانسان اللي يكون مريض بالكلى، عنده بوصفير او الصفراء في الكلى وهبطت له الكلاوي، يشربها 6 ايام، باش يرتاح من هذاك الصفراء اللي في الكلاوي. هنايا بعد ما طاب، حطيته لهم، اللي ياكل هذا ياكلو، انا راجلي ياكلو، mais حنايا ولادي ما ناكلوش. عندي كيما قلت لكم عندي هذيك المرقه نعطيها لوليدي مده 6 ايام باش تصفى الكلاوي تاوعو وبالشفاء للمرضى كامل وبصحتكم.